كيفكم أصدقائنا؟ إن شاء الله تكونوا بخير. عيد الأضحى مبارك علينا وعليكم وعلى كل المسلمين. زي ما شايفين اليوم رح نسوي توزيعات صلاة العيد. زي ما انتم عارفين كل صلاة عيد بنحب أنا ويارا نعمل توزيعات العيد للأطفال، وإحنا مش زي كل عيد بنحط إنه شوكولاتات وكذا، حبينا نغير ونحط إكسسوارات للأطفال مثل مثلا بوكال وخواتم، وحبينا كمان نحط هيك شوية شوكولاتات وتوفي بس. وفي عنا هدول هالأشكال من البوكال، ورجينا دقدق هيك. wow حلوين. yes yes. أو عنا كمان هذا ال unicorn. عنا هدول الخواتم، هون في الفواكه، وهون عنا ورود و ice cream، وهون كمان إلسا وآنا و Hello Kitty ويلا نبلش. طيب حنبدأ ناخذ الأكياس من هون. انت 10 وانا 10. أنا بدي احط ال unicorn هون، بحط خاتم الفطر هون، وبحط توفي وشوكولاتة. يلا يا ريورا. okay، وانا نفس الاشي حطيت خاتم وحطيت واحدة من هاي، وهلا بدي احط بسكوت، وبعدين بدي احط توفي. خلصنا اول واحد، نربطه. وهلا انا طلت اللزقة تبعت فروحة ويويو. وهيك صار الكيس جاهز. هلا بدي احط ميكي ماوس، خاتم ميكي ماوس. اي هحط خاتم ميكي ماوس، بعدين هحط شوكولاتة، بعدين بنربط وبنحط. انا هحط هذا الدبدوب كتير cute، نربط ونحط لزقة فروحة ويويو. حلوين so cute. okay، كانت فكرة يارا وفرح انه نغير، ما نحط كله candy، نحط هيك اكسسوارات حلوة للبنوتات الصغار. yes. لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، نعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن. ترى وخلصنا توزيعات العيد، وبهيك نكون خلصنا توزيعات العيد لصلاة العيد، واستنونا هلا بصلاة العيد. صباح الخير أصدقائنا، إحنا هلا صحينا وتجهزنا ولبسنا أواعي العيد، وهلا بدنا نلبس أواعي الصلاة عشان نروح نصلي صلاة العيد، وكمان نوزع توزيعات العيد على الأطفال. فيلا خليكم معنا. فرح خلصت ال outfit تبعها، طلعوا للعيد، وهلا عم تلبس أواعي العيد، أواعي الصلاة، أواعي الصلاة. وهي توزيعات العيد اللي بدنا نوزعها للأطفال. صراحة أنا كتير متحمسة عشان العيد إجا وفرحة العيد. ويلا على المسجد. أصدقائنا هلا وصلنا على المسجد. أصدقائنا هلا وصلنا عشان نصلي.